كوكو سي موا مريم درني في هاد لا فيديو غادي تدوزو معايا النهار غادي تعرفوا شويه من داكشي اللي كاين في لو ان سي جي ستات. هاد النهار هو لو ريزولطا ديال بزاف ديال الايام ديال الخدمه، سو يلا تكتشفوا معايا كلشي. هاي جايز صافا لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم انا دابا غادا نشد الطريق للسطات حيتاش المهم عندي واحد الخدمه ديال غرين انفست كلوب كو جو بريزيد واللي عنده اون فوكاسيون انفيرونمونتال اللي كاين في لو سي جي ستات. سو غادي نديكم معايا هاد النهار باش تشوفوا لو تورناج وتشوفوا كاع داكشي اللي غادي نديرو. ستي توند. عرفتو انا ماشي من النوع اللي كتجيني التقيه زعما ولا شي حاجه، ولكن هاد خونا اللي جيت معاه في الطاكسي ما كيسوقش مزيان. عرفتو كنبقى نتهز ونتحط بزاف. كنت غادي نعس دابا، غنعس شي ساعه بحال هكاك غير باش نسترجع العقليه ديالي، حيتاش اولا ما نعسيش البارح مزيان. هادي اول حاجه، نعست 3 سوايع. وثاني حاجه اليوم جيت مع داك الطاكسي ما كيسوقش مزيان، قعدنا نفيق مع ديك 12 ولا 11 ونص باش نمشي ليكول. A little longer than a few minutes later. المهم ضربتها بواحد النعسه فعلا تالكه. دابا لبست حوايجي وغادي نمشي ليكول نتحرك باسكو جو سوي ان روتار، عندي روتار ديال 10 مينوت ومازال كنصور في هاد الفيديو زعما. المهم يلا ليتس جو. So here we are، وصلنا للو ان سي جي دابا وغادي نبين لكم بزاف ديال الحوايج علاش I love this school وعلاش I love لو ان سي جي. هاي سلمى. هاي كنفلوغي داكشي علاش. اوكي you look super nice. انا دابا شويه غنجي نبغي نمشي للوكال. So guys here we are at لو ان سي جي. This is our لو ان سي جي. المهم هاي المهم دابا غادي نمشيو نقداو واحد الغرض، غتبقاو معايا باش تشوفوا كلشي. هذاك هو ليسباس ايكولوجيك اللي كنا قادينه، زوميو عليه شفتوه قادينه في كرينين باس. نهضر لكم عليه فوالا سويت. سو جايز دابا كنتسنى النوبه ديالي باش ندخل نصور. غنشرح لكم شويه هادشي. دابا نورمالمون هنايا في لو ان سي جي كاين بزاف ديال لي كلوب، بزاف ديال لي اسوسياسيون. كاين دي اسوسياسيون اللي عندهم دي فوكاسيون ديفيرون، دي فوكاسيون انفيرونمونتال، فوكاسيون كاريتاتيف، ديال لو ديفلوبمون بيرسونيل، سبورتيف. المهم كاين بزاف ديال لي فوكاسيون. انا جو بريزيد لو كلوب انفيرونمونتال دو ليكول كرين باست. هاد العام درنا بزاف ديال لي زيفينمون، بزاف ديال لي زاكتيفيتي، واختاروا 3 ديال لي كلوب باش يكونوا ايلو اي نوميني باش ياخذوا لو بري دو ميور كلوب. دونك واحد من هاد لي 3 نوميني غادي ياخذ لو بري ديال لو ميور كلوب. اي دابا كيديروا معنا ان تورناج باش يسولونا زعما على لو موندا، يعرفوا شنو درنا اكزاكتومون. المهم سي ان تورناج عادي باش هذوك لي فيديو ان شاء الله غادي يكونوا لو جور ديال لا نوي دي اوسكار. اي دونك هاد لي فيديو كيما قلت لكم غادي يخدموا بهم في لا كومونيكاسيون ديال ليفينمون ديال لا نوي دي اوسكار، وغادي يبانوا حتى لو جور جي. اي لو كلوب كي اورغانيز تو سا سي اسبريس، سي لو كلوب ميدياتيك دو ليكول، ان كلوب اللي كنت داخله ليه في بروميير اني و دوزيام اني ديالي، مي بار لا سويت بقيت غير في غرين انفست باسكو جو فولي لو بريزيدي. اي لو بوت من هاد لا نوي دي اوسكار سي دونك دونكوراجي لي ايتيديون ديال لو ان سي جي باش يديروا لي اكتيفيتي باراسكولير وباش يخدموا على لو باراسكولير، و باسكو فينال كاع هاد لي اكتيفيتي هادو عندهم واحد لامباكت كبير في لا سوسيتي وكيخدموا حتى ليماج دو نوتر ايكول. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك غنتسنى النوبه ديالي وغادي ندخل غادي نصور وخرج نقول لكم داكشي كيفاش تحس. وانا كنتسنى تلاقيت سام فريندز ومنهم توتو. فين ما كنشوفو كنكون هازه التليفون وكنصور ويقول لي شوفوا عندنا واحد لو كامبوس رائع. المهم دابا هما كيعيطوا ليا باش نمشي نصور. غادي ندخل دابا. wish me good luck.
هذا هو الاستوديو فين كنصوروا. هو لو لوكال ديال اسبريس، وهذا جامايكا اللي مكلف بالتورناج، وهذه رحاب شيف دو بروجي. ودابا يلا نبداو. So guys, دابا سالينا التصوير، داز داكشي فريمون مزيان، داز داكشي زوين بزاف. اي جيسبر حنا اللي نديو لو بري ديال لو كلوب دو لاني. اي هنايا ورايا لو بريزيدون ديال لاينز و لا بريزيدون ديال اليت كيصور فيها. اي فوالا دونك هادشي اللي كاين. هلو باك جايز. المهم دابا غادي نطلع نجمع حوايجي ونشد الطريق عاوتاني. المهم that's all. So guys, دابا دخلت للدار و I really know بلي نتوما غادي تسولوني في لي كومونتير على لو ان سي جي، على كيفاش نقدروا ندخلوا ليها لو كونكور، لو تافيم، القرايه، لو ديبلوم، لو باراسكولير، المهم بلان دو كيسيون. اي دونك قلت نعطيكم كيلكو انفورماسيون، مي باغ لا سويت راه غادي نقدر ندير لكم اون فيديو تري ديتايي، ولا نوريكم ليكول، نديروا ان فلوغ في ليكول نوريكم زعما لي ماتيير اللي كنقراو اي توت لي انفورماسيون اللي تبغيو تعرفوا. المهم اون غرو لو ان سي جي سي ليكول ناسيونال دو كوميرس دو جيستيون دو ستات اللي فيها لا فورماسيون سيتال سور 5 ans et فيها بليزيور فيليير، دي فيليير ديال لا جيستيون اي ديال لو كوميرس اي اللي كتخرج دي كادر سوبيريور اللي عندهم لو ديبلوم ديال هاد ليكول هادي اللي كيعجبني بزاف واللي خلاني انني نختار لو ان سي جي. واخا هي سي اون ايكول زعما ديال ليكونومي ديال البيزنس ايتترا، سي داك لو كوتي ديال لو ديفلوبمون بيرسونيل اللي عجبني فيها هي انها كتخدم فيها تا بيرسوناليتي، تخدم فيها لو كاركتير ديالك، tu forges ta personnalité, tu apprends de nouvelles langues, tu apprends beaucoup de choses, tu apprends à négocier avec les clients, à négocier avec les fournisseurs, à négocier avec n'importe qui. تتولي عندك واحد الشخصيه قويه. اي هادشي ماشي غير من لا فورماسيون، ماشي غير من لو كور بروفيسورال اي ادمينستراتيف كي تري كومبيتون، ولكن حتى من لي زاكتيفيتي باراسكولير لي كلوب، باسكو بصراحه لي كلوب بور موا سي اون ايكول اللي بوحدها اللي تعلمت منها بزاف ديال الحوايج. باغ اكزومبل في ما بروميير اني انا دخلت ل 3 كلوب، كنت داخله سي دو بي اسبريسو و غرين انفست، مي باغ لا سويت بقيت عام من ورا عام كنعرف شنو انا بغيت، شنو هو لو كلوب اللي انا باغا نكمل فيه. داكشي علاش دابا في 4 اني لقيت راسي بريزيدونت ديال غرين انفست، باسكو فينا لقيت بلي لونفيرونمونتال سي اون فوكاسيون كي مو توش انورميمون، سي اون فوكاسيون كي كونت بوكو بور موا، اي اللي بغيت ندافع عليها واللي بغيت ندير فيها بزاف ديال الحوايج ولا نقدر انوفي فيها وندير فيها دي تروك انكرويابل كرياتيف. Et me voilà aujourd'hui nominée. Je représente mon club باش ناخذوا le prix ديال le meilleur club de l'année ou également nominé le meilleur projet اللي هو l'espace écologique qui est le premier espace écologique اللي درناه في المغرب كامل، اللي درناه هنايا في l'école nationale de commerce et de gestion في l'université حسن بروني. دونك اللي بغيت نوصل لكم من هادشي كامل هو انه دابا بزاف منكم كيتسائلوا واش نديروا هاد ليكول، شنو هي ليكول اللي نتبعوا، لا فوا اللي مزيانه لينا، شنو هي ليكول اللي مزيانه لينا. نقول لكم واحد القضيه، شتي ملي كتكونوا مازال ما دوزتوش امتحان ديال البكالوريا، انا اي دون نو واش دابا يا كتشوفوا هاد لا فيديو نتوما دوزتوا الباك ولا مازال، مي الا كنتو كتشوفوا هاد لا فيديو نتوما مازال ما دوزتوش امتحان الباك، نساو عليه لي زيكول، نساو لي زيكول، نساوهم و فوكاليزيفو سورتو على لا نوت ديال البكالوريا، باسكو سي هاد لا نوت هادي اللي غادي تخليك تدخل اون تيل ولا تيل ايكول، اللي غتخليك تجيب لو سوي ديال هاد ليكول ولا ديال هاد ليكول. مي طونك نتايا دابا مازال ما دوزتيش مازال ما دوزتيش الباك، مازال ما كملتيش المراجعه، علاش غتفكر في لي زيكول؟ دونك ايتاب باغ ايتاب، اوبجيكتيف باغ اوبجيكتيف، نجيب الباك ديالي باغ لا سويت نبدا نفكر في لي زيكول اللي غادي تخول ليا ديك النقطه نجيب. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك اليوم حاولت نقربكم شويه من مريم الشخص، ماشي غير مريم اللي كتحل الكاميرا وتبقى تدوي معاكم. دونك هادي انا، هادي حياتي، وان شاء الله باغ لا سويت غادي نقدر نصور معاكم، نصور لكم زعما لي زاكسيون اللي كنديرو، ندير لكم ان فلوغ في النهار ديال القرايه. دابا راه كنقراو ا ديستانس، مي باغ لا سويت ملي نرجعو اون بريزونسيال نوريكم زعما القرايه
شنو كنقراو بالضبط و لي ماتيير و لي اكتيفيتي vous allez adorer inchallah. Donc voilà, en gros c'était ça la vidéo d'aujourd'hui. J'espère انها تكون عجبتكم. ودابا غادي نوض غنسمع حويجاتي ونسد الطريق ومن تما نساليو لا فيديو ان شاء الله. يلا